السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقبل الله طاعتكم وأتم عليكم فرحتكم، وبالعيد أسعدكم، وبالحج أنعم عليكم، وبنعيم الجنة وعدكم. أدعو من أقسم بالفجر والليالي العشر أن يسعدكم مدى الدهر، ويشفع لكم النبي صلى الله عليه وسلم عند الحشر، ويبارك لكم في شهر النحر. كل عام وأنتم إلى الرحمن أقرب، كل عام وصحائف أعمالكم بالحسنات أثقل، كل عام وهمتكم للجنة أكبر. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.